السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله في الفيديو ده هنكلمكم عن البلاستيديب أو الطلاء المطاطي زي الكاوتش، يعني حاجة بتدهنها لما بتيجي تشيلها بتطلع معاك زي الكاوتش. الغرض منها حماية دهان العربية، حاجة كده زي فيلم الحماية وزي النانو ومش عارف ايه، ولكن فيها بعض الاختلافات. ايه هي المادة دي وايه قصتها؟ احنا عارفين العربية بتاعتنا اللي احنا راكبينها عادي جدا، احيانا بنعملها بالنانو سيراميك وده فيديو مشروع في علامه ايفون، واحيانا بنعملها فيلم الحمايه اللي هو الستيكر الشفاف بردك مشروع في فيديو لوحده في علامه ايفون. ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن البلاستيديب او الطلاء المطاطي. طيب ده في منه انواع كتيره، وفي منه سبراي، وفي منه حاجه ملونه، وفي منه شفاف، علشان خاطر يعني احنا مش هنجيب لكم كل الشركات او حاجه، ولكن هنديكم الفكره العامه عنه وايه يعني اللي بيميزه شويه. احنا عندنا العربيه بندهنها رش بقى مش لزق. الطلاء المطاطي ده او البلاستيديب بنشيل الباكيتات بتاعه العربيه. هنفرض ان احنا هنعمل باب بس، من هنشتغل على جسم العربيه عايزين نعمل باب. البلاستيديب عباره عن طلاء شفاف، بنحل الباكيته والاكره ونبدا اللي احنا نطهر الباب بدون ما نصنفره، بدون اي صنفره. نبدا نرش الباب الماده الشفافه اللي هي البلاستيديب دي، تمام كده. وبعد كده بنرش فوق منها الكلير كوت. انا عربيتي لونها احمر مثلا، الباب لونه احمر، بنرش بعد كده طبقه الكلير كوت، تمام كده. اصبح في اي وقت عايز اشيل فيلم الحمايه او البلاستيديب ده، بعد ما هركب بقى الكلير كوت رشيته واسحق الباب وهلمعه وهركب الباكيتات. طب انا حصل عندي خربشه بقى في طبقه الورنيش جيا وجرحت ووصلت للماده الكاوتشيه دي، بتبدا اللي انت تشيل البلاستيديب ده وتلاقي الدهان الاصلي بتاع العربيه. وفي شركات بتنزل البلاستيديب ده لون تاني حتى لو غير لون العربيه. يعني انت لو عايز ترش الباب ده تجيب البلاستيديب لونه، انت عربيتك لونها احمر، اجيب البلاستيديب ده لونه اسود، بترش لون اسود وترجع بعد كده ترش فوق منه الكلير كوت. الكلام ده ممكن بقى تطبقه على العربيه كلها بدون ما تصنفر. الجرح عندك او حاجه، مجرد ما بتشد كده بتمسك حرف ليه بس بيبدا يطلع معاك زي الكاوتش، لان هو طلاء مطاطي سهل انك تشيله وتلاقي بعد كده اللون الاصلي بتاع الباب. وفي شركات بتنزل الطلاء المطاطي ده ملون اي لون انت عايزه. في شركات بتقول لك لون الطلاء المطاطي ده، كل منتج حسب النشره الفنيه بتاعته. يعني في دهان كاوتش يبدا ان هو يجي لك كده وتلونه بطبقه لون، لكن بشرط مش تجيب اي لون او حاجه، لا، الوان هم بيكونوا عارفينها. ممكن تكون الوان زي الالوان البيس كود بتاعتنا ويبداوا ان هم يضيفوها عليه، ولكن انت ما تجربش انك تعمل حركه زي كده عشان خاطر الماده دي ما تقطعش او حاجه. ادي الفكره كلها من البلاستيديب يا رجاله، عباره عن طبقه طلاء، حاجه سايله، لكن مجرد ما بترشها على العربيه بتبدا ان هي تنشف تبقى حاجه زي الكاوتش. تشيلها كده تطلع معاك كده بسهوله جدا، وما بتصنفرش العربيه ما بتتصنفرش. كل ما بتعمله انك بتطهر العربيه بمطهر اللي هو مطهر السيارات عادي جدا، اللي هو بنطهر بيه العربيه قبل ما نرش، وتبدا بعد كده تلزق وترش الماده دي. في شركات عامله الماده دي لازم ترش فوق منها طبقه حمايه ورنيش، وفي شركه تكون عاملاها لك من غير ما ترش طبقه ورنيش، هتستحمل معاك التجريح وتشيله كده عادي مفيش اي مشاكل. وفي شركات عاملاها طبقه ملونه، يعني هي بتنزل ملونه. وفي شركات عاملاها الطبقه دي بترشها وترش فوق منها اللون او تضيف عليها اللون وانت بترش. معانا طبعا الوان الميتاليك، لان لو حطيت الميتاليك عليها هتلاقي الميتاليك الالوان بتتغير. الفيلم بتاعه يعني اللي هو السكنز التخانه بتاعته دي ممكن توصل معاك ل 400 مايكرون، اي يعني ما يقارب لنص ملي، لان بتترش تقريبا 4 او 5 او 6 وشاش او حسب المنتج. في شركه ممكن تكون عامله لك بيترش وش واحد او وشين. يعني ايه بردك اللي خدناه ميزته ايه؟ هو عباره عن دهان سهل جدا انك تغير لون العربيه لو حابب في اي وقت، سهل جدا يترش، مش لازم لزق او حاجه، بتشيله بسهوله. لكن تنتبه لحاجه، والحاجه دي ممكن شركه تانية تكون صنعت عالجتها. ايه هي الحاجه دي؟
ان هنفرض اللي احنا رشيناه مثلا في نص باب، يعني لزقنا نص الباب ورشينا لان في احيانا عربيات بيكون السقف بتاعها هو الرفارف سايحه او السقف سايح مع القوايم، فما ينفعش ان هو يجي يطبق على السقف بس او على نص الباب بس. ليه؟ لانك لو لزقت كده اهو نص الباب ورشيت على نص باب واحد، هترش البلاستيك وفوق منه الورنيش، هتيجي تشيل وانت بتشيل هتلاقيه بيتشال معاك كله. ليه؟ لان هو طبقه مطاطيه هيعمل لك حرف، فهو بيتطبق في الفواصل، يعني لازم يكون في فاصل عشان تبدا اللي انت تلزق عليه. حتى ما ينفعش اللي انت تلزق الباكيته وترش الباب. ليه؟ هو نفسه تخين هيلزق على الباب والباكيته، لازم تحلله الباكيته وترش، الا اذا شركه عامله الفيلم بتاعه عنده قابليه ان هو ما يعملكش حرف ولما تيجي تشيله ما يقشرش كده. يعني في شركه ممكن تقول لك لا، انت لو عندك الرفرف والسقف حته واحده، لا عادي لزق في نص السقف كده عادي او من عند الرفرف ورش السقف وارجع شيل، مش هيشلع معاك. ممكن شركه تكون عامله الكلام ده مفيش اي مشاكل، ولكن حبينا نقدم لكم الفكره العامه. عندك اي استفسار اي اضافه سيبها في التعليقات، وان شاء الله فيديو عملي شامل برضك هنسيبه لكم في التعليق المثبت. لو في حاجه مش مفهومه هنوفيها لكم برضك فيها، لو في انواع جديده او حاجه. لكن عامه انت عندك اي استفسار اي اضافه سيبها في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بصوا كده يا رجاله، علشان اللي مش عارف القناه بتاعتنا دي بتتكلم عن ايه بالظبط. القناه محتوى تعليمي عن دهان السيارات، كل ما هو متعلق بدهان السيارات، من اول ما العربيه كانت في المصنع، من اول ما كانت حته حديده ونزلت في الاحواض وترشت في المصنع وبعد كده اتجمعت وبعد كده العميل استلم العربية، لا قدر الله حصل اي خبطة او اي خدش في الدهان، المكان عاوز يتمعجن عاوز يتعالج من غير معجون. هنا مهمتنا بقى بنبدأ نتعامل مع الشغل ده سيستم شغل، زي ما المواد بتقول ايه اللي المفروض يتطبق على ايه وايه اللي ما ينفعش يتطبق على ايه، وبنشرح بقى انواع الدهانات واسباب مشاكل الدهانات زي طقطقة المعجون، وبرضك بنشرح حماية العربية من التلميع للوكس النانو افلام الحماية، ايا كان بنشرحه على القناة. اي حاجة بتدور عليها اكتبها على اليوتيوب واكتب بعديها اسم القناة او احمد جمال جمعة، ان شاء الله هتوصل للفيديو على طول.